صباح الخير. صباح النور. ايش تعمل؟ انا نبدا شوية بابس. ايوه. معناها ما عندكش خدمة هذه خدمة؟ لا لا، ما ثماش خدمة. بطالة بطالة. ما ثماش، هكا ندبروا شوية دخان، ندبروا حق قهوة، خير من قاعدة في القهوة. خير من القهوة، قال لك دينار في الجيب ولا بطالة. انت متزوج؟ لا معازب الحمد لله، انما الحمد لله نحمد ربي نشكروه. علاش الحمد لله ماكش متزوج؟ مش متزوج الحمد لله، يعني انا حسب الظروف يا ذنوبي كان باش تقدر باش تتزوج ولا باش تبني ولا باش تكري ولا باش تعمل حاجة مستحيل. ما تنجمش. صعيب التونسي يعرس تو في وقتنا الحالي. صعيب ياسر. في الغلاء هذا صعيب ياسر. الخدمة ما ثماش. هو باش تجيب الصغار بقد couches وحليب مصروف ازرق منين باش تجيبه؟ اذا كان تو هكا حتى السوق ما طايحة معناتها 5000 فرنك معناتها 10 كيلو تخدم بها نهار كامل. تجيبوا حليب تجيبوا couches هي تبقى عقبك دخان. مين باش تكون مين باش تصور؟ قطع على باكو دخان خيوه تجيب زمان تخرج حبيشه للدار ترفع خبز ترفع حليب ترفع دم ترفع كذا بالسيف باش تفاوض باش تشري لهم تراب ولا باش تكون باش تعرس ولا باش تصرف على صغيرك ولا مستحيل. قررت انك تطلع عازب. عازب ارحمه خير. تصور صغيرك غدوه يقول لك بابا نحب. منين باش تجيب؟ انت ما عندكش خدمة. ما عندكش منين تجيب له تاكل ولا باش تداويه ولا حتى كان الدواء ما ثماش. منين باش تصرف منين باش تجيب؟ تو تخرج هكايا باش تجيبك 3000 4000 5000 هذيك تحسبها دخان قهوة ترجعش العشية تعمل جدير ثماش حويجه تفتف شوية في راي برشا نهاير هكايا تعمل بيه روحك هذيك هي الحياة. ما عندكش صنعه. حتى خدم فلوس ما ثماش خدم وقعد حاسر حتى اللي خالصك كان بربي خالصك ما باش ربي هكا. قلبوك انت خدمت برشا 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 فلوس خدمت برشا مع في المشاوي خدمت في المزازه خدمت ما ثماش خدمة في المرمى يخدم ما ثماش فلوس تو كي بربي خالصك هاك تمشي وتجي ما ثماش هكا اخي تلاقي روحك هكا خدمة حره وقت ركبتك خدمت ما خدمتكش هكا قاعد. انت نخدم خير من بلاش. خدام باش في القهوة باش تربح من القهوة باش تدور دور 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 هاي بناية وخدامه وناس باش الناس بكرهبها ما عندهاش خدم اصلا دور لما تشد بيبس رغم انها الزم طايحة تو فهمت principe كيلو راه بدينار تو كيلو دبوز 500 فرنك 10 كيلو 5000 وش دبوزه ما ثماش انما زاد ما ثماش خدمة. قداش تبقى قداش تخرج؟ نخرج مع حكاية الستة نص نهار نروحوا نرتاح شوية نعاود نرجعوا هذيك هي نهار 5 نهار 6 نهار 7000 ساعة توصل ب 3000 فرنك ومروح ساعات 2000 فرنك ومروح كل نهار وقسم خير من اللي قاعد بطال وما عندكش من تصرف. توصل اذا كان خدمت بكدا تو تصور 10 فرنك دبوزه ما ثماش دبوزه اصل ما ثماش واذا عقم الظروف تو شفتك 40% من الشعب اللي مدود بيبز ما عادش فيها كنا 5 ولينا 10% ولينا 20% تو ولينا واش 40% مش شوي. ما قبل الكورونا ثم شوية حركية على الاقل اما تو ماشي وتكزز صعبة ياسر. نعرف بعض مرة عنا مرة عندنا مرة ايوه. لا ثم زوز معرسين وواحد كيف عازب زوز عازبين. نحن مربوطين راهو بوضع بلاد من غير ما نطلبوا طلبوا بيد ربي راهو. تصلح وضع البلاد تصلحت امورنا بس تكزت وضع البلاد تكزت نحن امورنا نحن مربوطين بوضع البلاد مربوطين بوضع البلاد نحن هذيك كانت تصلح الامور ثم خدمة شوية فلوس تتحرك امورنا وحدها اوتوماتيك. متعبة متعبة انا ما خير من بلاش مرتاح. رغم الظروف هذه الكل ما عادش قصة حب. شنو حب هاي الحب حب الدبوز يجري يجيب الدبوز ما ثماش حب انا معاش حب المصالح ايه الكل نجري على حب المصالح كل واحد مصلحته وين يلقاها انا ما عادش فيها لا حب صعب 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 تاع حبلها ماليه حبلها ماليه باش تحرك امورك شوية يعني الدفعة هذيك باش ماذا بينا احنا كينا ماذا بينا نحن نتزوج ونرتاح ونستقر انما لا غالب. المدخول بتاعك غير كافي لمصروفك انت الشخصي معناتها باش تجيب دخان. ما عندكش تفضل. ان شاء الله تحرك الامور شوية، ان شاء الله تحرك الامور شوية، ان شاء الله تمشي امور البلاد. تمشي امور البلاد يزي في برك. ولا تمشي امور البلاد هذاك ما طالبين.